مرحبا بكم. أفادت مصادر أمنية بأن عناصر شرطة بولاية أمن الدار البيضاء تمكنت زوال اليوم من توقيف شخص يبلغ من العمر 21 سنة، وذلك للاشتباه في تورطه في قضية تتعلق بعدم الامتثال ومحاولة دهس شرطي بواسطة دراجة ثلاثية العجلات ونقل الركاب بدون رخصة. إن عناصر الشرطة ضبطت المشتبه فيه وهو في حالة تلبس بنقل ركاب بدون رخصة باستعمال دراجة نارية ثلاثية العجلات على المسار المخصص حصريا لعربات الباسوي، مشيرة إلى أنه لم يمتثل ولاد بالفرار بعدما حاول دهس أحد عناصر الشرطة، وهي الأفعال الإجرامية التي شكلت موضوع شريط منشور على شبكات التواصل الاجتماعي. وأسفرت الأبحاث والتحاليات المنجزة على ضوء هذا الشريط عن ضبط الدراجة النارية المستعملة في ارتكاب هذه الأفعال الإجرامية وإيداعها المحجز البلدي، علاوة على تحديد هوية مرتكب هذه الأفعال الإجرامية وتوقيفه زوال اليوم. وتم الاحتفاظ بالمشتبه فيه تحت تدبير حراسة النظرية رهن إشارة البحث القضائي الذي تشرف عليه النيابة العامة المختصة، وذلك للكشف عن جميع ظروف وملابسات هذه القضية، وكذا تحديد كافة الأفعال الإجرامية المنسوبة للمعني بالأمر.